السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ قاعد بالسطح، قاعد اضرب شبس مال ابو جنة شامية. خوش تور شباب، جايكم خصوص طيور ومرض. وابغى عندي دجاجات كتاكيت. باعوا شباب، باع هذا، باعوا ليش يصير بيه جذر بعينه. هسه هذا واحد، ايه رايته، هذا واحد. اي وين هذا الاخ؟ باع هذا الاخ، باعوا شباب، باع هذا الاخ شباب، عينه طايره. باعوا هذا شباب، بالله قولوا لنا ليش هيك، يعني شنو سبب هذا المرض؟ وعندي واحد هناك همينه، هذاك ما اقدر اطلع، هذا شوي غالي يا شباب، نخاف عليه من العين. بافت تقولوا لنا ذكرونا علاج بالتعليقات وبعدين نشوف. هسه نطلع الرماديات الزرق. قاعد شباب قصيناه ثلاثة والفيديو نزلت لكم اياه. شباب قولوا لنا تريدون نصور على هذا الدجاج بعد، يعني يطير ما نعوف اللي يطير، بس نصور بس على الدجاج، ولا ما تريدون كيفكم، هم قولوا بعد كيفكم. احمر شباب، اليوم حمر بالجملة يمنا اليوم، ما ادري ليش والله. شباب شدينا هذا يمين، هذيك هم شدينا واحدة. شباب هذا هو مرة يعني، هذا طلع عن جديد، هذا جديد، وهذا رمادي قلت لكم ضعف النوبة. ايه باعوا بيض، وبعد بيئة ثانية. هاي الخضراوية زوجة هذا، شوفوا بعد لهن 3 ايام على 5 ايام يفقسن. هاي شكو نوبة. يا شباب نضرب كبس الشامية ابو جنة. قولونا، كتبونا بالتعليقات نصور لكم على هذني لو لا. شباب هذا الرمادي، هذا الرمادي الاسود باعوه للبيع، هذا للبيع. فحل منتج هذا ابنه باعوه، ابنه طار 10 ساعات، فحل للبيع. اي شباب شباب اكو رماديات زوج فرخات شباب طينة، والله شباب طينة يا شباب. عيني علي هسه مقطع طويل، لا تنسوا لايك واشتراك.